السلام عليكم عزيزاتي ومرحبا بكم معايا في وصفة اليوم. وصفة اليوم عبارة عن شلاضة كيف كنقولوا ديال الجرطة، وايضا عندنا بروشيت يعني غديوة خفيفة ظريفة، واهم حاجة انها كتجي لذيذة بزاف بزاف. وهاد لي بروشيت كيجيو رائعين، غتبعوا معايا طريقة التحضير ديالهم وكنتمنى تجربوهم. اما بالنسبة للشلاضة خلاص راه دايزها الكلام، ما نهضرش عليها، يعني شكلها راه هضر عليها. وندوزو مباشرة لطريقة التحضير ديال لي بروشيت ديالنا. غنحتاجو على بركه الله صدر ديال بيبي يكون طريفات بحال هكا، يكونوا كبار شي شويه. غادي نضيفوا عليه العطريه. بالنسبه للعطريه ما غاديش تكون شي حاجه اللي كثيره، شويه ديال البزار وشويه ديال الملحه. وكيف كنقول لكم ديما الملحه ما تكثروهاش بزاف، يعني شويه ديال الملحه. ما حدنا غادي نعاودو نضيفوا لاصوص الصوجا. ولا صوص الصوجا كيف كنعرفوا جميعا انها كتكون مالحه، يعني غير شي شويه ديال الملحه. غادي نحتاجو 3 المعالق ديال زيت الزيتون. وغادي نحتاجو الحامض، نص حامضه بحال هكا، تكون الحامضه بطبيعه الحال هكا طريه وتكون فيها الماء. وكنعرفوا جميعا ان الحامض كيوالم بزاف بزاف، يعني الحامض والسكينجبير كيوالموا بزاف بزاف الدجاج وهكا لا داند. يعني فيما تبغيو ديروا هكا لي بروشيت يا هكا مقليين ولا مشويين، ضيفوا الحامض يكون مزيان. ايضا غادي نحتاجو سكينجبير، ولكن يكون عود بطبيعه الحال. غنضيفو العادي، ولكن حتى هذا العود كيعطي واحد اللذه، واحد الطيبه زوينه. غنضيفو شي شويه من سكينجبير هكا، هذا المطحون غبره بودره. ونخليو المكونات نحركو مزيان مزيان حتى يتجانسوا معنا مزيان. عاد نبداو نضيفوا المكونات الاخرى. بالنسبه لهاد الوصفه ممكن ديروها في الليل وتخليوها حتى الغد اللي عاد طيبوها باش تشرب مزيان. هنا ضفت شي شويه ديال الصلصه ديال الصوجا، وضفت شويه ديال العطريه ديال الشاورما. وكيف قلت لكم من الاحسن تخليوها ليله كامله حتى يعني ترقد مزيان. وهاد الطريفات ديال لادان يشربوا مزيان هاد التشرميله اللي درنا لهم. او لا كنتو زربانين ماشي مشكل، غير سويعه حتى ساعتين ماشي مشكل. خلطوهم قبل وغطيوهم بالبلاستيك الغذائي. اما بالنسبه لطريقه الطهي ديالهم غادي ندوزو بعدا نصاوبوهم في هاد العواد ديال ما حنا غادي نقليوهم. يعني غادي نحتاجو هاد العواد هادو ديال الخشب. غادي نديرو هكا 6 في العود هكا في القطيب، وغادي نقسموه بالنص باش غادي نقدروا باش تسهل علينا القلي ديالها. يعني بهذه الطريقه اللي كتشوفوا معايا انا درت 3 ومن بعد كنقسم هذاك العود بالنص. صافي على هذا الشكل هذا حتى كنكملوا الكميه كامله. بالنسبه لطريقه الطهي ديالو كناخذوا كميه ديال الفورس اللي غادي نحتاجوها، وغادي نحتاجو حتى البيضه، حتى 2 بيضات على حسب الكميه ديال لاداند اللي عندكم. بالنسبه للفورس زدت عليه شي شويه ديال الفورس، شويه عفوا ديال البزار، وشويه ديال الملحه. ولا كانت عندكم حتى الثومه بودره ماشي مشكل، حتى هي كتبننوا صراحه. درنا شي شويه ديال الفورس. غادي نحتاجو ايضا شويه البيض، 2 بيضات حتى البيضه واحده، يعني على حسب الكميه كيف قلت لكم سابقا. وغادي نحتاجو لا شابلور، هكا خبز الى عندكم في الدار هكا ولا باريزيان. حاولوا تخليوه حتى كيكرم بحال هكا وطحنوه. وكاينه عاوتاني راه كتباع موجوده، يعني هذه اسهل طريقه. سينو ممكن تستعملوا، يعني هادشي راه ولا دابا جديد، ولا كيستعملوا الشيبس بحال هكا في بلاصه لا شابور. يعني نتوما اللي متوفر عندكم ديروه. اول حاجه كناخذوا لي بروشيت ديالنا كيف شفتوا راني قسمت داك القطيب ديال الخشب. نقسموهم. ومن بعد كنديروا في الفورس هو الاول، عاد كنديروهم في البيض. واخر حاجه هاد لا شابلور. يعني هكا الطريقه، يعني غنبداو بالفورس والبيض، واخر حاجه لا شابلور. هذه هي لاستيوس. نعاود معكم واحد الشكل اخر بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا. يعني بسرعه حاولت نسرع الفيديو باش ما نطولش عليكم. صافي هادشي اللي غادي نحتاجو كنديروهم في مقله هكا يكون فيها شويه ديال الزيت، ونخليهم يطيبوا ويتحمروا لينا من الجوانب بجوج. صافي ونحيدوهم ونقدموهم في التبصيل. كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالهم النهائي من بعد ما قليتهم. هكا كيجيو محمرين ومقرمشين صراحه، كيجيو غزالين بزاف بزاف. كنتمنى تجربوهم. واهم حاجه ان لا دند لداخل ما كيجيش ناشف، كيجي هكا طري وكيجي رطب بزاف بزاف. جربوا هاد الطريقه صراحه كتجي واعره. شوفوا كيفاش كيكونوا من الداخل. هانتوما شوفوا ديك الطبقه اللي درنا بالفورس والبيض ولا شابلور كتجي رائعه. حاولوا تجربوا هاد الوصفه. اما بالنسبه للشلاضه ديالنا غادي نحتاجو سنتير
اللي قطعنا فيه شويه ديال فلفله حمراء، فلفله خضراء، ولا كانت عندكم حتى الصفراء ماشي مشكل ضيفوها. درت شي شويه ديال زيت الزيتون، درت شي شويه ديال البزار. بالنسبه لهاد يعني اللي بغيتو تزيدوا، زيدوا اللي متوفر عندكم، تقدروا تزيدوا اي حاجه متوفره عندكم. انا درت شويه الملحه، شويه البزار، شويه ديال المايونيز، شويه ديال المايونيز. عندكم ديال الدار استعملوه، ما عندكمش ماشي مشكل، يعني ديال الحانوت حتى هو يعني كافي. ايضا ضفت 2 معالق ديال هذا بيرلي، هو عباره عن جبن طبيعي. كان عندكم ديروه، ما كانش ممكن تستعملوا غير دانون مسوس حتى هو مزيان. ضفت كميه ديال المايس. بالنسبه كيف قلت لكم هاد الاضافات ممكن تضيفوا شويه ديال الكورنيشون، ممكن تضيفوها كسوريمي الا عندكم اللي كيعجبو الطون، ممكن يضيفوا ماشي مشكل. كاين اللي كيفضل هذا الشلاضه بالطون، وكاين اللي ما كيستحملش هذيك البنه ديالها. وايضا انا ضفت هنا 2 بيضات اللي كنت ديجا سلقتهم قبل وحكيتهم، ضفتهم مع هاد المقادير كامله، ونص معلقه ديال المطارد صافي. وكنبدا نخلط المكونات مزيان. هذاك الجبن ولا هذا دانون المسوس كيعطي واحد اللذه وواحد الطيبه زوينه بزاف. يعني اللي ما كيبغيش المايونيز يقدر يستغنى عليه بصفه نهائيه ويدير غير هذا دانون المسوس، صراحه كيجي حتى هو زوين. كنخلطوا المكونات ديالنا جيدا حتى كنحسوا بهم هكا تجانسوا مزيان. وديك الساعه كنصاوبوا البلا اللي غادي نبريزونطيو فيه شلاضه ديالنا. كيف ما كتشوفوا فرشت هكا الخس ودرت هاد ليمون، غير يعني نتوما تفننوا بالطريقه اللي بغيتو، بالشكل اللي بغيتو. انا غادي نقدم لكم هاد الشكل، وانتم عليكم يعني يا ديروا بحالو ولا ديروا يعني الشكل اللي بغيتو. المهم هذا صراحه كيجي زوين بزاف. كنحتاجوا لهذا الاطار هذا الدائري، وكنحتاجوا لهاد المثلثات هادو غادي تلقاوهم في المحلات اللي كيبيعوا هاد المواد ديال الحلويات. وهذه اهم حاجه فيهم، انك ممكن توسع الاطار كيف ما بغيتي، يا الدائره يا هذا المربع، يعني دير الحجم اللي بغيتي وما غاديش تلقى فيه صعوبه. على هذا الشكل هذا درت هذا السانتر ديالي مع هذه الشلاضه هذه ديال سانتر. درتها بهذا الشكل هذا الدائري، وحاولت نضغط هكا بيديا باش ياخذ، باش الا كان شي هواء لداخل كيعمر. صافي بهذا الشكل هذا، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه. اللي ما بغاش هذا سانتر ممكن يضيف اي حاجه اخرى، غير هو هذا سانتر كيجي صراحه خفيف بزاف وزوين. خديت بطاطا وخديت خيزو اللي كنت سلقتهم قبل حتى هما. وممكن اللي ما كيبغيش يسلق الخضره يبخرها، احسن حاجه انها كتبخر، كتكون حسن وكتكون اصلا الطريقه سريعه جدا. ضفت شويه ديال زيت الزيتون، وضفت شويه ديال المعدنوس ومليحه والبزار، يعني بهذا الشكل اللي كتشوفوا معايا. يعني طريقه سهله جدا وعاديه جدا. وشويه ديال المايونيز، واللي اللي كيبغيش فيهم المايونيز ماشي مشكل، ممكن يستغنى عليه. نخلطوا المكونات كلهم جيدا باش نرافقوهم للطبق الرئيسي ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا حتى كيتلبس داك المايونيز كاع البطاطا عفوا بطاطا وخيزو. كنضيفوا قطرات من الخل، ولا ما عندكمش ولا ما كتبغيوش ممكن تعوضوه بالحامض ماشي مشكل. ضفتهم بهذا الشكل هذا ودورتهم على الجناب ديال الشلاضه ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا انا كي كنقول لكم دائما تزيين، طريقه تزيين هكا البريزونطاسيون ولا كتبقى على حساب كل مرة، وكيف كتزين الطبق ديالها. انا هذا الشكل هذا، وانتم عليكم انكم تبدعوا كيف ما كنقول لكم دائما في الطبق ديالكم. كانت عندي هذه اللوبيا اللي كنت فورتها. من الاحسن كنقول لكم ديما الحاجه المفوره احسن، ما كيمشيوش ليها المنافع ديالها ولي فيتامين اللي فيها. درتها بنفس الطريقه ديال البطاطا وديال الخيزو. ضفت شويه الملحه، شويه البزار، شويه ديال الخل، شويه ديال هذا المعدنوس، واستغنيت على المايونيز ما ضفتوش فيها. صافي وخلطت المكونات كاملين حتى تجمعوا مع بعضياتهم، وبديت كنضيفها في هذه الجوانب ديال الاطار هذا المربع.
على هذا الشكل هذا. صافي هذا الشيء اللي احتاجيت ليه. وكيف ما كتشوفوا معايا كان عندي شفلور قبل، حتى هو اللي كنت مبخره مفوره ولا مبخره كيف كتقولوا، على حسب كل واحد وشنو كيقول. وضفتو هكا في الجوانب، حتى هو صراحه كيعطي واحد المذاق زوين. ودابا غادي ندوزو باش نصاوبوا ليه ديك لا ماريناد ديالو ولا ديك الشرموله ديالو اللي كتكون من الفوق، كتعطيه واحد الطيبه وواحد المذاق زوين زوين بزاف. كيف ما كتشوفوا معايا ستفتو بهذا الشكل هذا، وندوزو مباشره نحضروا لا ماريناد ولا نحضروا لا صوص اللي غادي تجي فوق من هذا الشيفلور ديالنا. خديت شويه ديال زيت عاديه، واللي كيبغي زيت الزيتون ماشي مشكل يضيفها. خديت شويه ديال الزيت، زدت عليها شويه ديال الخل مليحه بطبيعه الحال والبزار، واحد الكميه ديال المايونيز، جهد معلقه هكا حتى لجوج معالق ديال المايونيز. ما بغيتوش ديروا هذا المايونيز غادي نخلي لكم الوصفه ديال المايونيز لتحت في صندوق الوصف. كنتمنى تدخلوا تشوفوا داك الفيديو، صراحه هو كيجي سهل وكيجي لذيذ بزاف بزاف بزاف، وممكن تنوعوا الاذواق ديالو المذاقات ديالو. بهذا الشكل هذا حركته، زدت عليه شويه ديال المدنوش شويه ديال المطرد، وخلطت مزيان مزيان. وبديت كنضيف هاد الصلصه هذه فوق من فوق كورنيشو. انا اللي ضربني على كورنيشو فوق من الشيفلور ديالنا. وصافي على هذا الشكل هذا كنبقاو نضيفوه فوق كل وحده شويه شويه، كنلبسوها بهذا الصلصه اللي درنا ديال المايونيز والمطرد. صافي على هذا الشكل هذا، يعني شي حاجه اللي سهله وكتجي لذيذه بزاف بزاف. كنتمنى تجربوا هاد الشلاضه هذه، يعني كاينه كل مراه مغربيه، ما كايناش شي مراه مغربيه اللي ما كتعرفش دير هكا شلاضه ديال الجرده. غير هو كل وحده كيفاش كتبدع فيها وكيفاش كتفنن فيها. وبالنسبه للاضافات اللي متوفر عندكم ديروه. كانت عندكم حتى الباربه ماشي مشكل تزيدوها في الجناب الا كان الوقت ديالها، حتى هي تزاد في الجناب. كان عندكم القوق حتى هو ممكن ديروه وتعمروه من الداخل، يعني هكا كيكون الشكل ديال الطبق ديالنا كيجي رائع. قدموه بالفريت هكا، انا غير شويه ديال الفلفله هكا بالشرمله بالزيتون، يعني باللي متوفر عندكم ما تقيدوا حتى شي حاجه. انا كنعطيكم غير الفكره وانتم بدعوا بالطريقه اللي بغيتوا. كنتمنى الوصفه اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتشاركوها مع الاصدقاء ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ووصفه جديده. السلام عليكم.